وابتل الدنا عليهم وتبدل بارك بجلالك وكمالك بجين أسراب وبارك فسد الأرض والعذاب وإن الطيبات والحرام ومنبع العلم والحكمة والإنجام تدبير القاسم سبيل الرحمن محمد جنوب سرقا ورحمة وكرام رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن Thank you.
Kesurupan ke roku, aman, mas kopi. Thank you.